بحب هالأكل. رح ساعدك بالأكل، ما رح ساعدك باللف. طيب. حمضته كتير طيبة. وبطبق عليكم. هاي شو بتسموها هاي؟ نغطى هيك. شوفوا لي هالمنظر ما أحلاه، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، ما شاء الله. الله، عم محشي الملفوف من ايدين ندوشة. صحة وعافية يا رب. ندوشة، اعترفي كم مرة بالشتوية بتعملي لنا ملفوف؟ بعملها كتير والله، مين مثلي بحب هالأكلة ما بقاومها. هلا من هون بنشيل الراس. رح طري أوراق الملفوف على دفعات بالمي المغلية. ماما شو بتحطي للمي؟ بحط ملح وحب كمون. هلا هون عم اسلق اللحمة. هلا طريت أوراق الملفوف. وهلا شو بنعمل بعدين؟ هلا بنقصها وبتصير جاهزة لللف. يلا. هلا بنشيل هذا العرق هون، هدول بنحطهم بسفل الطنجرة. نعملهم يعني كل واحد مثل ما بيحب، قديش حجمه، يعني كبير. في ناس بتحب كبير وفي ناس ايه، بتحب في ناس بتحب كبير، في ناس صغير، أنا هيك بحب حجمه. للحشوة ماما عنا رز، بتنقعيه شي؟ بنقعه 10 دقايق. شو بنحط؟ بغسله، بحط له ملح، معلقة كمون، شوية كركم مشان اللون، فلفل أسود، شوية عصفر، نعناع ناشف. حط معلقتين زيت. في ناس بتضيف سمنة للحشوة، بتضيفي شي؟ لا، أنا ما بضيف سمنة. سن توم بفرمه ناعم. خلط الرز شوي هيك مع البهارات. هلا بنضيف اللحمة. لحمة خشنة. ايه، نخلط كله مع بعض. هلا هيك صارت الحشوة جاهزة. اليوم رح ساعدك بالأكل، ما رح ساعدك باللف. طيب، صحة وعافية. احكي لنا ندوشة طريقة اللف. بس بنحط الحشوة وما بنسكر الأطراف. طريقة اللف كتير سهلة. والحشوة بنكتر شوي، ما مثل اليبرق. ايه. ما مثل ورق العنب. ايه، بنكتر شوي أكتر من ورق العنب. جميلة أنا طالعة. احكي لنا شو هوايتك ندوشة؟ بحب أتابع الصفحات الطبية وبطبق عليكم. تحبوا ورق العنب أكتر ولا الملفوف الأبيض؟ أنا عني بحب ورق العنب أكتر. لا، أنا بحب الملفوف الأبيض أكتر. ايه، خلصنا هلا. هلا بدي اجهز الطنجرة. بحط من هذا الورق، بحط سفل الطنجرة، سفل الطنجرة. بدي احط اللحمة اللي سلقتها. شوية ملح. شوية فلفل. هلا بدي أحط الورق. في شغلة ماما أنت بتحبي تعمليها، هي بتبهري بين الطبقات، صح؟ إيه، شو بنحط؟ هلا بحط شوية ملح. ملح. شوية كركم. وكمون. بحط شوية نعناع كمان، يعطي نكهة كتير طيبة هيك بين الطبقات. بحط توم. ونكمل. النعناع والملح والكركم والكمون. هاي شو بتسموها هاي؟ كمون والنعناع. هلا بنرد نسكر هون عليهم. هلا بنحط هاي التقالة عليهم، مرق اللحم عليهم. ممكن يضيفوا مي عادية. قد ايه بتاخد على النار ماما؟ بدها من ساعة لساعة وربع على نار عالية، وبعدين من بلشت تغلي بنوص. قبل بربع ساعة تقريبا بضيف الليمون. في ناس بيضيفوا ليمون دبس رمان. شوفوا لي هالمنظر ما أحلاه، ما شاء الله. مروة رح تقلب لنا إياها. أنا كتير جعت، وأنتي؟ وأنا كمان، صحة وعافية. بسم الله. وهلأ صار دوري دوق. شو بدي أوصف؟ كتير طيب الصفين. وأنا كمان رح أدوق. حمضته كتير طيبة. كتير طيبين والله. والله كتير طيبة، بشهي القلب. نجيب خبزة، اللحمة، ولا تنسوا الثوم، ونغطى هيك. كتير طيبة.